Bon, on regarde toujours l'influence de l'effet mésomère sur la basicité des molécules organiques. Donc, je pourrais être l'exemple toujours de l'aniline. L'aniline, c'est un cycle, c'est un phényl libre NH2. Donc, benzène, il a un phényl libre NH2. On a les trois cas, on a des substituants. Le phényl est substitué à des anidine substituée en para. L'anidine elle est substituée en méta. L'anidine est substituée en para. On a un méthoxy, un groupement méthoxy. On a un méthoxy ou on a un groupement nitro. Ok. نشوف حاجه اللي يتبدل. قلنا الحاجه اللي يتبدل هنا الاوميتوكسي راه في البارا. هنا الاوميتوكسي راه في الميتا. وهنا عندي نيترو في البارا. عندي السيكل فينيل فينيل فينيل. معناتها الفينيل ماشي هو اللي يعطيني لا ديفيرونس تاع لا بازيسيتي اونتر لي 3 موليكول. معناتها اللي يعطيني لا ديفيرونس دو بازيسيتي هو لا ناتور تاع السبستيتيون اي لا بوزيسيون تاع لو سبستيتيون. الحاجه الاولى نشوف لا ناتور تاع لو سبستيتيون. حنا اوميتوكسي حكينا عليه كي نحكو بيان سور نحكو ميزومير. الاوميتوكسي نجم يلعب لو رول تاع دونور. كيفاه دونور بلس ام. نيترو يلعب لو رول تاع اتراكتور. معناتها يجوه دي زيليكترون ويدي دي زيليكترون. اتراكتور كي داير اتراكتور moins 1 bien sûr. Il a qu'un système conjugué. هنا نشوف اسكو كاين هذا لو سيستيم كونجوغي. نبدا بلا بروميير موليكول. عندي دوبلي تاع الاكسجين يمد دونور pour la sigma n sigma pi. معناتها نجم يمد لو سيكل. نجم يلعب لو رول تاع دونور pour le cycle. دونك يمد لا سيغما ولا دوبل تمد لها لو كاربون. هنا لا ميم شوز. لا دوبل تاع الاكسجين يمد لا سيغما ولا دوبل تمد لو كاربون. هنا النيترو يلعب لو رول تاع ان اتراكتور. قلنا نرسم لا موليكول نديفلوبي لو سبستيتيون نيترو. قلنا فيه ان oxygène وهنا oxygène lié هنا chargé négativement والنيترو l'azote تاع النيترو يكون chargé positivement. وهنا قلنا النيترو يلعب رول تاع اتراكتور. يدي لي زيليكترون تاع لا دوبل ليزون تاع السيكل ويمد لي زيليكترون لاتوم دوكسيجين. اوكي يلعب لو رول تاع ان اتراكتور. هنايا معناتها كان نحكي على لو سبستيتيون اوميتوكسي. نقول بلي الاوميتوكسي راه يدير ان افي. اش راه يدير؟ راه يمد لو سيكل. راه يلعب لو رول تاع دونور بلس ام. هنا دونور بلس ام. هنا نيترو دونور ولا اتراكتور راه يجبد لي زيليكترون تاع السيكل. اتراكتور موان ام. شا قلنا كي نحكو دي باز كي نكومباري لا فورس تاع لي باز. La force d'une une base augmente par des effets donneurs ou diminue par des effets attracteurs. Maintenant, directement, je me dis A et B sont plus basiques à la C. Maintenant, C moins basique, qui ont un effet plus M, effet moins M. Ok? باش نكومباري دروك الأ والبي. شو قلنا؟ عندنا ميم جروبمون، عندنا ميم ايفي. هنا خصنا نفوتو على لي فورم ليميت دو ريزونانس. لي فورم ليميت دو ريزونانس نعاود نرسم لي 3 موليكول وندير لهم لي فورم ليميت دو ريزونانس باش نكومباري لا بازيسيتي تاع هاد لي موليكول. عندي 3 موليكول رابيدمون. لا موليكول A فيها ان H2 فيها un groupement méthoxy en para doublé. Donc on a donneur وهذا يمد لهذا. On obtient cette forme de résonance. Donc on a une charge négative parce que la charge omitile l'oxygène خسر un électron où il est chargé positivement. j'obtiens هاد لا فورم. ومن بعد هاد لا شارج نيجاتيف تمد لا سيغما ولا دوبل تمد لهاد الان اش 2. j'obtiens cette forme. charge négative هنا ان اش 2 هنا دوبليزون هنا او
CH3 plus ومن بعد لا شارج نيجاتيف تمد لهاد لا سيغما وهادي تمد لهاد لو كاربون معناتها الديبلاسمون تاع لا شارج نيجاتيف on obtient هاد لا فورم شارج نيجاتيف هنا و CH3 لا شارج بوزيتيف هنا بيان سور NH2 ومن بعد داك لا شارج نيجاتيف تمد هاد لا سيغما والاكسجين يريكيبيري الالكترون تاعه نعاودو نولو لا موليكول ديبار هنا دوبليزون هنا او CH3 باسكو كان شارجي بوزيتيفمون يربح ان الكترون يولي نوتر هنا NH2 هادو لي فورم ليميت تاع الA نروح للB لي فورم ليميت تاع الB كاين عندي اوميتي NH2 هنا OCH3 شفتوا لا جوستيفيكاسيون تدي وقت ماشي كيكون البروبليم وين كيكون عندنا لي ميم سبستيتيون بريسك لا ميم فورم كي تبدل لا بوزيسيون هنا بزاف عليك باش جوستيفي لا ريبونس تاعك خاصك تفوت على لي فورم ليميت كيما شفناها في لو كا تاع لي زاسيد خاصك دير لي فورم ليميت هنا دونور on obtient cette forme charge négative de la position OCH3 il est chargé positivement on a un H2 on va de la charge négative de la sigma ou la double de le carbone on obtient cette forme limite on va de la sigma on va dire le carbone on obtient cette forme وهنا لا charge négative de la sigma de l'oxygène نعاودو نولو لا موليكول ديبار تاعنا CH3 هنا دوبليزون NH2 تاع هاد لا موليكول C فيها ان groupement attracteur NH2 وانا على بالي بلي سي هي لا موليكول موان بازيك بصح غادي نجوستيفي علاه موان بازيك قلنا هي سي فري هنا قلنا ايفي بلس ام هنا ايفي بلس ام وهنا ايفي موان ام دونك نجم تكفي هاد لا جوستيفيكاسيون بصح نجم نجوستيفي بلي فورم ليميت نجم نجوستيفي لا ريبونس تاعي بلي فورم ليميت دونك نقول لكم علاه كيكون عندنا بلوتو عندنا ان نيترو اون بارا هنا النيترو يلعب لو رول تاع اتراكتور ماشي دونور معناتها لا دوبل لو سيكل هو اللي يلعب لو دونور يمد الكوبمون نيترو اون اوبتيان سيت فورم معناتها لا بلاص دون شارج نيجاتيف غادي تولي عندنا اون شارج بوزيتيف اللي هي اللي دور داخل السيكل هنا ان او ما بلس او موان هنا ان اش 2 ومن بعد هاد لا دوبل تمد لهادي هذا يدخله ان الكترون اللي نوتر وهذا يخسر الكترون اللي شارجي بوزيتيفمون on obtient une charge positive هنا deux doublions هذه تمثل هذه on obtient cette forme هنا charge positive هنا un positivement au moins ومن بعدك l'électron l'oxygène fait doubler la bleu taux d'honneur mettre la sigma NH2 bien sûr عاودو نخرجو في لا موليكول دو ديبار تاعنا NH2 هنا N bien sûr plus au moins ok دونك هادو هما لي فورم ليميت ولا كيكون عندنا دي فورم ليميت نروح نكومباري هنا في هاد لي فورم ليميت نروح نحوس على لا فورم وين تكون لا شارج بروش لاتوم دازوت باسكو انا شي يهمني هاد لو دوبلي تاع لاتوم دازوت كي نكومباري لي باز يهمني هاد الدوبلي تاع لاتوم دازوت ماذا بيا قلنا هاد الدوبلي يكون ديسپونيبل واش نروح في لي فورم ليميت نكومباري لا شارج وين تكون بروش لهاد لو دوبلي
معناتها نحوس في هاد لي فورم ليميت باغ اكزومبل تاع لا بروميير موليكول لي فورم ليميت تاع لا بروميير موليكول وين تكون لا شارج بوزيتيف ولا نيجاتيف بروش لهاد لو دوبلي هذه هي لا فورم ليميت وين تكون لا شارج هنا عندنا شارج نيجاتيف بروش لاتوم دازوت هنايا عندنا هاد لا فورم ما بين لا شارج نيجاتيف لو دوبلي تاع لاتوم دازوت ولا هاد لا فورم لا شارج نيجاتيف راهي بروش لاتوم دازوت هذه لا فورم ليميت وين تكون لا شارج نيجاتيف بروش لاتوم دازوت دونك هنايا كاينه اون ليزون اونتر لو دوبلي تاع لاتوم دازوت اي لا شارج نيجاتيف هنا كاين دو ليزون يا هاد لا فورم يا هاد لا فورم وهنايا عندنا اون شارج بوزيتيف بروش لاتوم دازوت اوكي كاينه اون ليزون كان كومباري هاد لي فورم ليميت هادي مع هادي مع هادي حنا شا قلنا حنا ماذا بينا هذا يكون ديسپونيبل ماذا بينا هذا يكون ديسپونيبل بور فيكسي دي بروتون كل ما كان هذا ديسپونيبل دوبلي تاع لازوت تزيد لا فورس على باز هنايا devant l'atome d'azote غادي نكري اون شارج نيجاتيف عندي هاد لا شارج نيجاتيف هاد لا شارج نيجاتيف شنو ندير هاد لا شارج نيجاتيف augmente la densité تاع l'atome d'azote معناتها الا هو شارجي نيجاتيفمون وتزيد حداه اون شارج نيجاتيف ولي لا دونسيتي تاع الكترونيك كيما قالك تولي شارجي نيجاتيفمون معناتها غادي نزيد دونك هاد لا شارج نيجاتيف augmente la densité تاع l'atome d'azote معناتها هنايا راهي بروش هنايا كاينه اون سول ليزون هنايا كاين دو ليزون انتر لا شارج نيجاتيف و لاتوم دازوت اوكي معناتها راهي شويه بعيده عليها هنا كاينه اون شارج بوزيتيف نبدا بهذه هنا شارج نيجاتيف هنايا ما بين لا شارج نيجاتيف لو دوبلي دو ليزون هنا كاينه اون سول ليزون معناتها هنايا في هذا لو كا كنا نحكي على لا دونسيتي الكترونيك تاع لاتوم دازوت هنا la densité d'atome d'azote غادي تكون بلوز élevée على la densité تاع l'atome d'azote في هذا لو كا باسكو هنايا لا شارج نيجاتيف راهي بروش لاتوم دازوت غادي تزيد لا دونسيتي تاعها هنا شويه بعيده دونك ما غاديش تزيد كيما في هذا لو كا معناتها نش نقول هاد لا موليكول ا بلو بازيك على البي باسكو هاد لا شارج بوزيتيف augmente la densité électronique تاع اتوم دازوت اوكي هنا عندي une charge positive. Une charge positive diminue la densité électronique de l'atome d'azote. Maintenant, هنا charge négative. La justification de la charge négative augmente la densité de l'atome d'azote. هنا charge positive diminue la densité d'atome d'azote. Densité importante, maintenant la base est plus forte, maintenant A هو le plus basique. ما تكون تجي موراه هنا عندنا شارج نيجاتيف بصح كاين دو سامبليزون سيغما معناتها تجي البي موان بازيك على الأ وشكون اللي تجي موان بازيك هي سي اللي فيها ان افي اتراكتور شتو ليفي اتراكتور شي يدير ليفي اتراكتور يكري اون شارج بوزيتيف ليفي دونور يكري اون شارج نيجاتيف وهاد لا شارج نيجاتيف اوغمونت لا دونسيتي اي elle augmente لا فورس تاع لا باز اوكي معناتها لو كلاسمون الأ يجي بلو بازيك على البي والبي بلو بازيك على سي